ردي. نعم يبا. حبيبي يا سلمان، انا يعني انت كبرت وانا ما شفتك، تدري فيني ضرير يا ولدي، فودي توصف لي نفسك، انت شلون قايل، شلون شكلك، يعني ودي اعرفك. ما شاء الله هذه لحيتك يبا؟ لا يبا هذا شعري. شعرك مكور تكوير شي. اوصف لي نفسك يا ولدي، اوصف لي نفسك، جمالك، وجهك الحلو هذا. يبا انا وجهي شي ملامح حلوة، وجهي يعني مدور، العيون ايه سلة سيف ما شاء الله، ما اقول لك الخشم ايه مال هاي جزمه عيون خشم المها ما شاء الله. إيه ولدون قص عقيلي ما شاء الله، عيل ناخذ ونقمس. ها؟ يبا وبعدين هذا شنب، عندك شنب؟ افا شنب شي مبروم بلم ما شاء الله، مبروم بلم ما شاء الله، يوقف عليه الصقر يبا. الله. بس يزلق. ليش يزلق؟ ما يزلق يبا، يزلق. اي ما شاء الله. زين بس انا يبا اقول حق العالم انا مملوح مو حلو، اخاف بعد ينظلوني. اي زين تسوي. إيه انت بعد اخاف يبا، اعوذ بالله من العيون مو زينة. يا ولدي انا وين انظلك؟ انا شايف قدامي شبر عشان انظلك يا يبا. الله كريم. اقول لك يا ولدي، هاي انا ابيك على دربك توصلني دكان ابو مشعان. ان شاء الله يبا. ها يبا؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ابي. ايش تبي يبا؟ لا ما ابي، قاعد اناديك. ناديني ابي؟ جديدة هالشي، مسلسل مكسيكي يا ولدي. عدله غترتي، لا الضحك هذا، عدله غترتي. اي بعدله. انزين يلا يبا توكلنا على الله. شنو في شيء؟ لا قاعد اكح شوي. تكح نفس تضحك؟